اول حاجه، السلام عليكم، نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. سعيد بلقياكم من جديد في هذا الفيديو اللي غنناقشوا فيه الانتصار ديال الرجاء على شباب محمديه هنا بالدار البيضاء ب1-0. اولا غنبداو بالوفاة ديال المشجع الرجاوي زهير عيار اللي توفى اليوم جراء حادثه سير وهو في الطريق ديالو للملعب. كنبغيو نعزيو العائلة ديالو وندعو ليه كاملين بالرحمة والمغفرة يا رب. كان خبر صعيب شوية وصادم بطبيعة الحال على جميع الرجاويين، وخصوصا العائلة ديالو، العائلة الصغيرة ديالو والعائلة الكبيره. ما عندنا ما نقولوا من غير ندعو ليه بالرحمه، الله يرحمه يا رب. في الماتش اليوم عرف كذلك حضور الامام عبيدي، اللاعب ديالنا السابق والمحب الكبير للرجاء، وكذلك محبوب عند الرجاويين كاملين، واللي مشاو والصفحة ديالو زوينة مع الرجاويين. عرف استقبال زوين، استقبال كان بطبيعة الحال من رئيس المكتب والجمهور. مابيدي اللي قدم معنا سنوات وكان بصراحة كان اضافه كبيرة للرجاء، ومشى وخلى بلاصتو نقية كما كنقولوا. بالنسبة للنقطة الثالثة اللي غنهضر عليها هي ال message ديال ال curva، message ديال ال curva، curva sud. كنظن ملي هضرت في ماتش تيطوان خليت الماتش كامل وركزت على بعض النقاط، يمكن كانوا النقاط حاسمين بزاف. اليوم ال message ديال curva sud كيزكي داكشي اللي قلت وداكشي اللي دويت عليه، وعلاش بالضبط اختاريت انني نهضر في ديك النقاط عوض ان نهضر في الماتش، لانه كيف ما هما مركزين عليك خصك تركز عليهم. هذا هو ال message اللي بغيت نقول. وال message ديال ال curva sud اللي جا فيه اليوم هو كيف ما غتشوفوا: فساد الجامعة جبل ما شفنا وتادو، القجع طغى وفاض على الكره وادو. هذا message كان من ال curva، message كنظن واضح وباين clair، كلشي غادي يفهمو. message الرابع اللي غنهضر عليه دابا هو ديال كازا ايفنت، راه من العيب والعار، وما عرفتش علاش الناس الساكتين ليه، ما فهمتش. حشومه تدخل ل d'honneur ملعب، ملعب تاريخي مركب محمد الخامس، وتلقاه بغض النظر على ال gazon، على gazon ما يمكنش، mais حشومه تدخل terrain تلقاه بداك الوسخ، بنادم ما كيلقاش فين يريح، الزبال فين ما درتي فين ما شفتي، كراسة كلشي موسخ. بغيت نعرف دوك الارباح اللي كتاخذوا زعما اش من استحقاق كديروا، فاش كتستحقوا. الا شفتوا الخرجه ديال الرئيس داك النهار كيقول لك باللي خدينا 11 مليون من 53 مليون، 53 مليون بطبيعة الحال حنا داخلين فيها les cartons الالاعب. الرجاء خدات من 11، خداو هما 42 مليون. والرجاء الرجاء هما اللي لاعبين، هما الفرقه، الجمهور ديالهم، كلشي ديالهم، خداو 11. بغيت نعرف فاش كيستحقوا هاد الفلوس، شنو كديروا عليهم؟ بغيت نفهم اشنو هي الخدمة ديالكم. ملي انا ندخل ال terrain نلقى مسخ، نخلصك انت، كنخلصك، كتاخذ نسبه، كتقطع النسبة ديالك كتاخذها، اشنو كتخدموا؟ انا اللي كنشوف دابا غير كياخذوا الفلوس فقط. شنو هي الخدمة؟ حتى في تقطاع عباد الله ديال الوراق مديرين مشكل كبير. واش على بالكم بنادم اللي كيتفرج كله من هنا من كازا؟ بنادم راه كيديبلاصا. راه نقدر نحلف على 50% كيجيو من على برا، 50% اللي كتشوفهم في ال terrain كيجيو من على برا. donc الناس اللي كيجيو من مراكش، من فاس، من الرباط، من سطات، من برشيد، من ولاد عبو، من ولاد حريز، من ولاد سعيد، من هادو، بغيت نعرف كيفاش غيقطع. انت كتقول لي ما كاينش تقطع نهار الماتش، واش بغيتي بنادم يخلي الخدمة ديالو ويجي لكازا يسافر يقطع ويعاود يرجع لمدينته ويعاود يرجع ثاني نهار الماتش؟ تخربيق، شد العشوائيه، شد التخربيق هذا. ما فهمتش علاش ساكتين عليه، ما فهمتش واش كاينين غير هما. شنو هاد الاضافة اللي قدموا لها d'honneur؟ ما شدوا d'honneur ولا ورلور، شنو الاضافة من غير كياخذوا الفلوس؟ ما فهمتش انا علاش ساكتين على هاد الناس، والله ما فهمتش بالله، تخربيق هذا. بالرجوع الى اطوار الماتش، كيف ما شفتوا اليوم بصراحة ما يمكنش، انا بعدا انا شخصيا ما فرحتش، فهمتي؟ Voilà 3 نقاط مزيان، اهم حاجة كانت في الماتش. Mais عباد الله هذا الماتش ماشي ديال 1-0، هذا ديال 5 للطس. À l'aise، ما ضربش فيه تماره نهائيا. شفتوا الراجا كيفاش شدات الكره من الثانية الاولى وهي شاده الكره، مديره المحمدية دخاله، المحمدية لاعبين تالفين، بعدا تالفين. المحمدية ضربتها الفايقه تا ماركات الراجا، عاد ضربتها شوية الفايقه، بدات كتناور، بدات كتحاول تقلب على التعادل. علاش عباد الله كيتعطاوك فرص، كتلعب بديك الطريقه، كتوصل حتى لل poteau ما تماركيش؟ وهادشي راه كيتكرر. هنا غنبدا نبيكي مرة مرة على المدرب. انت ملزم انك تحول دوك الفرص لاهداف. ما يمكنش عباد الله 70,000 فرصة ما تماركاش. بيت جاب مجهود فردي ديال اللاعب. ماتش ما يمكنش يسالي ب1-0، ماشي ماتش تاع 1-0 هذا. الرجاء شدات المحمديه، شداتها، ضحكت عليها، مديرين اللي مدخله، كيدوروا المحمدية تالفين. بكل صراحة زعما نهضروا بكل واقعيه، ما هضرنا مع تواركه، تواركه واقفة الرجاء ند ند، لعبوا شوية agressif. تطوان حتى هي نفس اللعب، لعبت agressif مع الرجاء، كيخليهم يمشي يلعبوا داك اللعب ديالهم. لا، اليوم محمديه ما مخلياك لاعب لعبك على خاطرك، لعب كيما بغيتي، ما تماركيش. ما يمكنش اصاحبي، ما يمكنش تخلي الجمهور وتجرو حتى ال10 دقائق الاخرى وتخليه يعيش الماتش على اعصابه. وعلاش؟ حشومه. ماتش في ايدك، تماركي ثلاثة أربعة à l'aise وتبقى تناقش معاهم يتحلوا وتزيد تعطيهم. ما فهمتش، كلشي كيديروا. Vraiment كتفرحك هذيك ضريبة ضريبه، كيفاش كره كدور، كيفاش تفاهموا، كتبان لك كاينه خدمة كتطبق، ولكن راه الخدمة راه خصها تكمل. ما يمكنش هذاك الشيء لما ماركي هذاك الشيء كامل ما تماركيش، ما كاين والو، ما درتي حتى شي حاجة وتسمع السبان. Donc دوك الهجمات خص ضروري تكملهم. شكون خصو يلقى الحل؟ المدرب. خصك تلقى الحل معلم، حيت راه هادشي كنشوفو كيتعاود كل ماتش. بصح مزيان الرجاء قبل ما كانتش كتصنع فرص، دابا ولاو كيتصنعوا، فما بالك ملي دخل الحافيظي. ملي دخل الحافيظي راه صافي، كيشد passe، كيضرب واحد 4 متر و5 لقدام، كيعطيك passe دقيقه، عطا جوج تمريرات في دقيقة واحده، عطاك جوج تمرير دقيقة واحده، جوج تمريرات، واحدة لبن جديدة وواحدة للهبطي. انا بغيت نفهم غير التغيير ديال الزرهوني علاش. انا بغيت نفهم كلخ، بغيت نفهم علاش زرهوني لعاب اللي ما لعبش بزاف الماتشات، donc ما محتاج انا كتخليه تدخلو، تخرجو، تخليه يبقى شوية شاد الماتشات. بالعكس هو محتاج ماتشات. كاينين اللعابه اللي يمكن البطارية ديالهم تقادات، هما اللي خصهم يخرجوا. خصك تخلي لعاب بحال هذاك اللي لعاب اللي حاسم، لعاب اللي كيقصد، لعاب اللي كيخلي المدافع اللي قدامه كيقفقف. بكل صراحة ما بقيتش شفت انا شي لعاب في الرجاء بحال الشكل ديال الزرهوني. كيشد الكره كيبان لك لعاب واقف كيقصد. شكون هاد اللاعب اللي عندنا كيقصد من غير هو؟ وتبارك الله داك الدري بوزا كيقصدو. دابا راه معاك، ما عندك الحفيظي يا صاحبي، عندك الحفيظي ولا ما ماركيتيش وعندك الحفيظي. وفي هذا المستوى اللي بان فيه الحفيظي من غير ماتش تطوان، كنظن ملي رجع حفيظي راه والله انا زعما على داكشي اللي شفت ان الحفيظي دابا احسن من الحفيظي ديال شحال هذا. يعني vraiment حفيظي راجع باش يعاود ياكد الموهبة اللي عنده وياكد انه لعاب كبير. رجع ياكدها لان السمعة ديالو شوية ملي مشى للسعودية ما لعبش، ما نجحش، فباغي ياكد. اليوم كيدخل كيتفوبر لك على بنادم، بغيت ماركي سير، بغيت ماركي سير، بغيت ماركي، وما كاينش. بن جديدة ما عمرني شفت في الراجا شي طماع بحالك. مزيان الانسان يكون مرة مرة اناني، بصح داخله في الكره، ولكن مرة مرة ماشي تشدها في ال milieu، تشدها في la droite، في la gauche، تشدها في اي قن كتبغي تكروشي وتبوك. واش لاعب بوحدك؟ كتبان الكره كيفاش جاية ضريبة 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 باش دير حتى اللمسة ديالك تمشي عند واحد يخشيها ساهله، كتشدها وتبغي تماركي. انت باغي دير كلشي. الهبطي انا راه قلتها قبل، ملي جا الزرهوني يا soit الهبطي تقاد يا soit راه غتجلس، حيت هذاك اللاعب ديالك راه ما مسلكش باش يعطيك كره راسك راس ال poteau تزقلها بديك البشاعه. ما فهمتش. بن جديدة كذلك. زريده كذلك في الشوط الاول، هذيك الكره ما تماركاش، ما عرفتش اش خص، اشنو غتماركي صاحبي، اشنو غتماركي؟ راه بحال هكا فين كيضيعوا ماتشات بحال هكا. عندكم لعابه وعندكم فرقه زوينة اللي تشد ليا بنادم طنطنو، كتبقاو ديروا على راسكم الضغط. ساهل تضرب ليا اي فرقه تجي تلعب معاكم 3-4 وتمشي فرحانة. هذاك خونا داك ايتمنى اللي معلق تما كان اليوم يمشي مهبط راسو، ما يهش، ما يدورش، ما يدورش، à l'aise، ضربهم ب4-5 بخير وانت مرتاح. تماركي واحد وتخليه مهاجمين عليك، كيولاو بحال اللي داو ديك 1-0 بزز، بحال اللي انت ربحتي ما بزز، انت راك ضحكتي عليه الماتش كامل. راه خاص شوية الجد وخاص الفعالية. تشد ليا نكري هجمة نفينيها معلم، الشبكة الشبكة كيديروا كلشي الا الشبكه، وهذا راه مرض، هذا في حد ذاته اشكال، خصك تلقى ليه حل. سي منذر، الدور ديالك تلقى حل، لانك vraiment درتي خدمة كبيره. vraiment الرجاء كانت مشلوله، كيبان لك ما قادرينش يوصلوا نهائيا ل 30 متر الاخر ديال الخصم. درتي واحد الخدمة كبيرة اللي الرجاء ولات كتوصل بسهوله، mais الهجمة ما كتدخلش، ما كتماركيش، ما كتساليش الهجمه، وهذا اشكال. كنتمنى من القدام يزيد يصلح هادشي، لان vraiment كاينين دابا لعابه اللي مزيانين، خاص الفعالية الهجومية هي اللي تحسن فقط. كاين الدفاع مزيان، كاين جول مزيان، milieu ابغيش نناقش، لان vraiment بلاصة ديال المكعازي باينه، والله الا باينة بالله. vraiment الدور اللي كيقوم به المكعازي دور كبير، دور كبير للاسف. التعويض ديالو صعيب. ما فهمتش انا علاش هذاك مكعازي 3 سنين وهو جالس في الحاشيه، والله ما بغيت نفهم. انا ما كرهتش شي واحد شي نهار فهمتي اي يصوني عليا بينو وبينو والله ويفهمها ليا باش نفهمها، باش ما نبقاش نجبدها. حيت vraiment ملي هذاك اللاعب كيفاش كان جالس 3 سنين في الحاشيه، vraiment والله ما فهمتها بالله. انا بغيت نفهمها. ها هو ماتشات ما كاينش، الدور ديالو كيبان دور كبير ديال مكاسي. كاين فرق كبير بين لاعب ولاعب، ما نساوش دخل دار اللي عليه، لقى الفرقة هي واقفه، الفرقة كتقلب، الفرقة دايرة مزيان، دار اللي عليه، ما عندنا ما نقولوا ليه. mais الدور ديال مكازي دور كبير، هادشي ما يمكنش نكرو. نتمنى التوفيق في قادم المباريات، وهادشي اللي كاين. السلام عليكم.